أين الأستاذ العظيم في هذا؟ جلس شوية. أين الله يهديك. أين الأستاذ؟ ما من هذا، واش تياكل شي دواء؟ ما يظن. اسمح لي راه ديت. بحال خضر انت شوية. شوية. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، نحبكم في الله، توحشناكم كثيرا. في هذه الحلقة تنستضيفوا السي مكمل اللي غيشرح لنا بزاف ديال المسائل فيما يخص المجال ديال التعليم. السي مكمل، مرحبا بك. الله يكمل عليك بالخير اسيدي، وشكرا على الاستضافة ديالكم هديه ها؟ لينا. اوكي. سيدي. السي مكمل. مرحبا. علاش هاد الاضرابات بزاف؟ حيت ما طابش وما حلاش. حامضه، ولكن روح دهابه فيا من الصغر. علاش اسيدي هذا الاضراب؟ انا نجاوبك بكل صلاحية وبكل منطقية. هذا الاضراب اسيدي، حنايا سيدي الناس المسؤولة على هذا الشيء درنا واحد القرارات، وهاد القرارات فيهم شي قوانين وشي عقوبات وفرضناهم على الاساتذة. ركز معايا، فرضناهم. اوكي. سيدي فرضناهم، نهضروا الاساتذة قال لك ما عجبناش الحال. ولكن واش نتوما هاد القرارات اللي خديتوها، النظام الجديد اللي بغيتو تخدموا به، واش علمتوا به الاساتذة قبل ولا عاد تفقتوا؟ علاش اسيدي غنعلموا؟ واش حنايا اي حاجة بغينا نديروها ولا بغينا نقولوها غنعلموا؟ راه احسن حاجة هي الحاجة اللي كتجي على غفلة. على غفلة وما كيتحسبوا. يا ليل يا عين. بالنسبة شكون المتضرر الاكبر؟ ما كتظنش بانه هو التلميذ؟ المتضرر الاكبر اسيدي هما حنا. هما حنا. علاش؟ فهمتيني؟ دابا حنا سيدي ملي كنفرضوا شي قرار وشي قانون خصو يدار، الا ما دارش راه حنا كنضروا، كنبقاو مع داك القرار وداك القانون وداك العقوبة مبرزطين معاه. une fois يدار ويطبق تندوزو القانون وحده، ما حد هذا باقي ما طبقش، اذا حنا راه مبرزطين. يكون في العون. ايوا هادشي اللي كاين. لاحظنا بانكم زدتوا المدراء، زدتوا المفتشين، اين الاستاذ في هذا؟ استاذ الله يهديك، وتقاد شوية معنا، خلينا نكملوا هذه الحلقة هذه. اين الاستاذ؟ راه حتى الاستاذ زدناه. شنو زدتوا؟ زدناه التلاميذ في القسم، زدناه في العقوبات والقوانين، وزدناه حتى في سن التقاعد. علاش زعما ما الغاية من انكم تزيدوه زعما حتى 63 سنة؟ ايوا استاذ، راه بغينا الاستاذ يبقى يقري يقري باش يخرج يمشي يجلس غير في دارو، ما يمشيش يجلس في القهاوي يلعب ضامه. يعني الكلمة ديال متقاعد هي مت وانت قاعد. مال باش يسالي ويمشي نساليو معاه. شكرا. شفافية. استاذ مكمل. حاشا واش تكون استاذ، سير مكمل. الله يكمل عليك بالخير. بالنسبة لهاد العطلة ديال الصيف اللي فيها 3 شهور، علاش عطيتو الاستاذ غير 20 يوم؟ لماذا؟ والله سيدي لا، هاد الاستاذ هذا تيبقى يشكي غير. انا غنصرح لك أستاذ. اشرح. حيدنا ليه العطلة ديال 3 شهور وعطيناه 20 يوم. لماذا؟ لماذا؟ قول لي لماذا؟ قلت لماذا؟ باش ما يبقاش يخسر الفلوس، يجيو عنده الضياف يلقاوه تما يخسر عليهم الفلوس، يقولوا ليه ولادو يلاه بابانا صفرنا، يخسر الفلوس. الله يهديك. اذا انتم راعيتوا الاستاذ نظرا لديك الخلصة اللي عنده قليله. voilà، اصلا ال salaire ديالو ما تيقدوش. bien. يعني حنا راه ما زدناه ديك 750 درهم هذا العام، 750 العام جاي بزاف. واخا، ودوك ايام العطلة اللي ما غيخدمش فيهم زعما اللي ماشي عطله، شنو غيدير؟ السي بوزات شيفو عندنا سيدي باش يدير les formations. ديالاش؟ هو وزر يقدر يتعلم حرفه، صنعه، باش راه جرينا عليه من التعليم يجي يخدم في هذاك الشيء اللي تعلم. واخا استاذ. ماكله ودواء. ماكله ودواء. نمشيو لواحد الجانب اخر. سير للجانب الاخر. بكثرة الاضرابات الوالدين ولاو تيخافوا على وليداتهم بزاف. اوكي؟ خافوهم لا يضيعوا. ولاو تيلتجؤوا لل privé. تبارك الله عليك. ما تحليلك؟ تبارك الله عليك. انا غنشرح لك بحال بغيتي تقول تلاميذ المؤسسات العمومية تيديروا الهجرة للمدارس الخاصة. exactement. وراه هادشي اللي بغيناه استاذ. اشرح. دابا استاذ صحابي البرلمانيين عندهم مدارس privées خاصهم يروجوا لهم. دابا راه من هنا لقدام ما كاين غير ال projet ديال les écoles privées، غادي ندقدقوه داك التعليم العمومي. والتعليم العمومي في خبر كان استاذ. ما يبقاش. لا هو غيبقى. فهمتيني؟ غير وشنو استاذ غتحط سوقك؟ لا. وديها في راسك شوية سيدي. وانت تتسول سول، لاش تتزر ليا لسان؟ راه غادي نعيط على داك اللي مخدمك هنا يصيفطك لشي بلاصة. واه الليلة يا صباح. اسمح لي. اعزائي المشاهدين، وصلنا لنهاية الحلقة. شكرا للاستاذ من هذا المنبر، وانت ما كاين لا شكرا لا توزع، غتنوض ولا ما غتنوضش؟ الله أستاذ. ونوض حيد عليا من هنا. ما عندكش لغة الحوار. وحيد. ما عندكش الحق. حيد عليا. تنتمنى ان يلقاو معكم حلول في اقرب وقت ممكن، حيت هذا الشيء كامل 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 لا يخدم مصالح الطفل. السلام عليكم. احبس نهضر معاك يا استاذ.